السلام عليكم اخوان، ها واحد الهوته الاخوان، ها واحد الشقة للبيع جات كتواجد بمدينة الدار البيضاء في اقامه اليونس دارنا اللي حدا اناسي. الشقة جات حدا الشارع من كدوز ترام والطوبيس والطاكسيات، وتبارك الله الاخوان الشقة مصلوحه مزيان. صاحب الشقة الاخوان كان كيطلب فيها 32 مليون، راه déjà كنت نزلت لكم الفيديو ديالها بهذا الثمن ديال 32 مليون. ودابا الاخوان راه واقف على الفلوس، باغي يبيع اليوم قبل غدا، داير واحد الثمن اللي مناسب بزاف الاخوان، داير لها 28 مليون. هذا الثمن ديال البيع، الثمن غير قابل للتفاوض. شوفوا معايا تبارك الله الكوزينة كلها بلاكارات الفوق والتحت، مجلجه كلها، الجليج ديال الارض تا هو مبدل كما كتشاهدوا معايا. الصالون تا هو مجلج كله تبارك الله الاخوان، الشقة مصلوحه مزيان. شوفوا معايا الصالون مقبص تا هو، المهم الشقة مصلوحه، عندك الكرياجات في الشراجم. والشقه الاخوان راه جات في الطابق الاول، وكما قلت لكم جات قريبه من الشارع، وحداك المدارس الدولة، مدارس privé، محلات تجارية، السوق، المسجد، كل شيء قريب لك الاخوان، والثمن مناسب. الشقة فيها صالون وكوزينه وجوج ديال الغرف والدوش والطواليت اعزكم الله. المهم الاخوان اللي مهتم وبغى هاد الشقة يتواصل معايا في واتساب باش نديروا الموعد باش تجيو تشوفوا الشقة مباشرة، وبارطاجيو الاخوان هاد الشقة هادي مع العائلات والاصدقاء ديالكم باش هاد الشقة توصل للناس اللي مهتمين. المهم بالنسبة للناس اللي باغيين شقه للكراء، عندي شقه للكراء كاينه في اليونس دارنا، في نفس الموقع ديال هاد الشقة ديال البيع اللي فيها حنا دابا، في نفس الموقع حداها شقه للكراء في اليونس دارنا في الطابق الثالث، شهر كرا شهر تسبيق 2000 درهم. المهم اللي بغى الفيديو ديال هاد الشقة ديال الكرا يدوز عندي الواتساب، ولكن صاحب الشقة كيطلب اوراق الخدمة، اللي عنده اوراق الخدمة يتواصل معايا في واتساب باش نصيفط لكم الفيديو ديال الشقة. المهم الاخوان مرحبا، اللي مهتم بشي شقه من هاد الشقق يتواصل معايا في واتساب. وبالنسبة للاخوان والاخوات اللي عنده شي عقار ديالو باغي يبيعو، عندك فيرما، عندك ارض فلاحية او ارض داخل المجال الحضاري، شقه باغي تبيعها او تكريها، محل تجاري باغي تبيعو او تكريه، المهم كنخدم على جميع انواع العقار وفي جميع مدن المغرب. تواصل معايا في واتساب باش تعطيني المعلومات على العقار اللي عندك.